عليكم، ازيكم؟ عاملين ايه؟ حلقه جديده من حلقاتي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. انا مش عارفه اجيبها لكم ازاي، مش عارفه اقول لكم ايه، بس ما اعرفش والله، هي جت كده. معلش، ده اخر فيديو ليا على القناه بتاعتي، لان القناه بتاعتي انا بعتها. فعايزه اقول لكم، مش عارفه اقول ايه، بس عايزه اقول لكم ان انا هعمل قناه تانية، بس دي كان لازم ان انا اعمل فيها كده، لان هي راحت في سكه تانية خالص. مهما اتعب ومهما اعمل مجهود فيها، عايزه اقول لكم ان هي قناه حتى عند المشتركين او المتابعين بتوعي واقفه. ففي ناس كتير مش بتوصل لهم اشعارات، وانا بصراحه تعبت جدا. والله انا فكرت كتير قبل ما اعمل الحلقه دي، وفكرت كتير قبل ما اقرر ان انا ابيع القناه بتاعتي. بس الحمد لله، عايزه اقول لكم ان انا مش هبطل ان انا اعمل فيديوهات. لا، انا مش هستغنى عنكم ان شاء الله. هعمل قناه تانية، بس انا حبيت ان انا اعمل الفيديو ده عشان اقول لكم ان القناه ما بقتش بتاعتي، وان انا بعت القناه. كان لازم ان انا اعمل فيديو كده على السريع، لان خلاص زي ما انتم شايفين انا هنا عند كارفور. فالناس يعني موعديني ان هم هيجوا ياخدوا مني القناه وكده. فالحمد لله، قدر الله ما شاء فعل. عايزه اقول لكم بشكركم جدا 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 على اي حاجه وعلى اي كلمه قلتوها لي، وعلى الدعم. وان شاء الله باذن الله مش هغيب عليكم، على طول باذن الله هعمل قناه. انا لسه ما عملتش، لان الموضوع جه بسرعه، حتى ما حضرتش نفسي. عايزه اقول لكم اللي هو من امبارح بالليل لدلوقتي، يعني ما لحقتش، وانا عماله افكر، وفي نفس الوقت كنت زعلانه. ولقيت ناس كتير من صحابي يقولوا لي يمكن القناه التانية يبقى لك رزق فيها. دي واقفه خالص، بتعب فيها جدا جدا وما بلاقيش. فقررت ان انا اعمل حاجه تانية، ودي رغم ان بقالها سنين معايا، بس الحمد لله قدر الله ما شاء فعل. محدش بياخد اكتر من نصيبه، ومش عايزاكم تزعلوا مني والله. انا مش هقطع، هعمل وهنزل على المنتديات عند اصحابي عشان تعرفوا اسم القناه الجديده. وهنزل ان شاء الله باذن الله على صفحه الفيسبوك بتاعتي، على الانستجرام، على كل حاجه ليا متابعين فيها. هنزل اسم القناه الجديده، وهسيب لكم اللينك ان شاء الله علشان تبقوا متابعيني ان شاء الله في القناه الجديده. وبجد بجد مش عايزه حد يزعل مني، مش عايزه حد يتضايق مني. هي الظروف جت كده والحمد لله، ومحدش بياخد اكتر من اللي ربنا كاتبه، وان احنا بنسعى، والرزق ده بتاع ربنا. مش عايزه اكتر من الرزق اللي ربنا كاتبه لي، والحمد لله. ف انا مش هودعكم ولا اقول لكم، انا بس عشان دي هتبقى اخر حلقه بس هنا عندي في القناه دي، فهي صعبانه عليا بس شويه. فالحمد لله، مش عارفه اقول ايه، بس والله هتوحشوني لحد ما ان شاء الله اعمل قناه جديده ان شاء الله. ومستنيه دعمكم ومستنيه تشجيعاتكم، وبس. واقول لكم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.